وأقول للشعب المغربي: انتظروا المفاجأة الرياضية القادمة التي سيحققها الفريق المغربي خلال الفترة القادمة بمونديال 2026. حلو، انت كل مرة بالمونديال بتتوقعي شيء ايجابي للمغرب. المغرب عندنا شيء توقعات للمغرب؟ سيشهد المغرب خلال المرحلة المقبلة تغيير حكومي بارز مع ظهور وجوه جديدة إلى الواجهة السياسية في المغرب، مع بداية إصلاحات شاملة تعم المغرب وبقرار مباشر من الملك المغربي بهدف كمان محاربة قضايا الفساد. حتحصل بكل الدول إن شاء الله، كله حيحارب الفساد في كل دوائر المغرب. للمرة الثانية أعود وأقول للشعب المغربي: انتظروا المفاجأة الرياضية القادمة التي سيحققها الفريق المغربي خلال الفترة القادمة بمونديال 2026. حلو، انت كل مرة بالمونديال بتتوقعي شيء ايجابي للمغرب. هي ومصر، حتى بالسعودية يمكن حكيت عنها قبل كمان، فريق الهلال يوصل. صح.